ذات كريم الله چیک ذاتی الله لا إله إلا هو الرحمن الله الرحيم الله الملك الله القدوس الله السلام الله المؤمن الله المهيمن الله العزيز الله الجبار الله المتكبر الله الخالق الله الباري الله المصبر الله الغفار الله القهار الله الوهاب الرزاق الفاتح القابض الرافع المعز المذل الأول الله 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 تویی و از دلم آگاه تویی درمانده منم دلیل هر راه تویی گر مورچه دم بزند اندر ته جا آگه ز دم مورچه و آنجا تویی لا اله